بي سي دي اي اف جي اتش اي جا كي ال good job M مش مشكلة يلا تعالى من أول سطر M برافو M be quiet مقلوبة لا مقلوبة مقلوبة O P Q O ما عرفت مش عارفة
اكتبها تاني. تحتيها. Good job. R. اوكي. ار مش عارف. لا عادي. انا عادي. لو دايما لا ايوه ايوه صح. S T شطور. U يعني شتا كده كده V W لا كنت خلصتي الفي الاول. خلاص كده اكتب تحتيها الفي بقى. هي دي اللي كنت بتقولي عليها صح؟ المرة اللي فاتت اكتب بقى الفي. اوكي اللي هنا بقى اكس. واي يعني ده صح؟ لا جميلة. واي زد. مقلوبة. نعملها الناحية التانية. Excellent. Good job.